اما هاي الثروة ضاعت خلال هاي السنوات يحتاج محاسبه، انا اتفق. يحتاج محاسبه كيف ضاعت الثروة الهائلة، ليش ما عندنا احتياطي؟ اريد اسال ليش احتياطي حكومي؟ استلم الحكومة بها 3 مليارات فقط بالخزينه ومطلوبين 15 مليار؟ لحد الشهر السابع احنا ندفع استحقاقات السنة الماضية للشركات النفطية لان انتجت نفط وما اعطيناها استحقاقها لعام 2014. هذا مقبول؟ مقبول ان نسير في سياسة البلد بهذا الشكل؟ مقبول ان نضيع ثروة خلال هذه السنين السابقة، هذه الحكومات السابقة، على البذخ وزيادة عطاءات من قبل القائد الضروري؟ يصير؟ يعني يصير؟ مو ملك، هاي فلوس مو ملكي، هذا ملك الشعب، مو من حقي اتفضل على الناس انطي زيادة وحتى يفرحون وحتى يأيدوني بالانتخابات، هذا غير صحيح. اوزع هبات في اوقات الانتخابات، هذا فساد ويجب ان يحاسب عليه، وانا بديت احاسب على هذا الفساد.